زنود أو موزات اللحم وتمن جزر. الزنود طلعت ذايبة وبخته تمام، والتمن ريحته تخبل وطعمه ولا أروع. لتحضير اللحم حمست الزنود وضفت لها البهارات الصحيحة، خليت لها مي حار وفورتها 20 دقيقة حتى تخلص من الدهن الزايد والزفرة. لتحضير الصلصة خليت معجون، مي حار، ملح وفلفل أسود وخلطتهم. تبسي خليت الزنود ورا ما صفيتها، ضفت لها بصل شرائح، ثوم وخليت الجزر، وراها ضفت البهارات الصحيحة ودرت الصلصة، وخليت شوية أوريجانو وروزماري. غطيتها بال foil حتى تستوي أسرع. دخلتها الفرن 2:15 على درجة حرارة 350 فهرنهايت. تأكدوا الصلصة تكون كافية حتى لا تيبس وتستوي تمام. التمن فورته 7 دقايق وصفيته، وبجدر موعد زبد وخليت له الجزر المقطع بالطول، وضفت شوية شرائح جزر مجمدة، ضفت البهارات الصحيحة وحمستهم لحد ما استوى الجزر وصار لين. التمن ورا ما صفيته خليت له قطع جزر، آلو، وخليت ملح وفلفل أسود ودارسين، وآخر شي خليت مي اللحم وخلطتهم. درتهم على الجزر وعفته يهدر تمام مدة 20 دقيقة، وبس بالعافية.